Our lesson today is about multiplication and its properties. رح نبلش بأول exercise, compute mental. Compute mental يعني احنا لازم نحسب من دون نعمل أي عملية. 25 times 10. لما يكون عندنا multiplication by 10 أو أي multiples of 10، أحيانا شيء بيكون احنا إنه احنا نشوف كم zero عندنا؟ zero واحد، نحط ال zero هون، بنقول له لهون. هلا نشطب ال zero، نضرب ال number 25 ب 1. 25 times 1، 25. فاذا نحن شو بنعمل؟ بننقل ال zero لهون ونحط العدد نفسه. ثاني example، 314 times 10. نفس الشيء، بننقل ال zero لهون، نضرب ال number 314 times 1، بيطلع 314. الجواب النهائي 3140. 7862 times 10. ننقل ال zero لهون، نضرب ال number كله ب 1. 7862 times 1 بيطلع ال number نفسه هو 7862، عفوا، الجواب النهائي 78620. هون عندنا multiplication by 100، فأنا بنقل من zero لهون 2 لأنه عندنا 2 zero، بنحط العدد نفسه، بيطلع 8700. نفس الشيء، 910 times 100. نحط الصفرين هون، zero عندنا، 1، 2، نحطهم هون، العدد نقول نفسه لل answer. عندنا هون 910، الجواب النهائي بصير 91000. عندنا 2152 times 100. نفس الشيء، بكون عندنا عدد عم نضربه ب 100، فانا بنقل الصفرين لهون، عندنا 2 zero، بنعمل multiplication للعدد ب 1، بيطلع نفس العدد. ال answer النهائي، الجواب النهائي هو 21 215200. هلا exercise number 2، write down and perform. انا هون لازم اعمل عمليه، هون السؤال عم يطلب منا انه احنا نعمل العمليه، نكتب in vertical form. قلنا احنا انه نعمل اول شيء vertical form، 37 times 16، نحطهم تحت بعض، بنبلش multiplication بال ones. يعني انا عندي اللي تحت 16، بلش بال6، 6 times 7، 6 times 7 على جنب 42، ال ones بنحطه تحت، 2 يعني بنحطه تحت. الخانة الثانية اللي هي 4 بنحطها هون، carry on 4 هون. 6 times 3، 18، 18، بس انا عندي 4 فوق ال 3، فانا بجمع ال 18 مع ال 3، 18، 19، 20، 21، 22. هلا خلصنا من ال 6، فانا بشطبها، ال carry on هون ال 4 كمان بنشيلها، محل ال 6 بحط zero تحت اول خانه، ال answer بحط zero تحت اول خانه. هلا بنبلش multiplication بال1، 1 times 7، طبعا بنبلش بال7، 1 times 7، 7، 1 times 3، 3. ننتبه للترتيب، يكون عندنا الخانات تحت بعض. هلا بننتقل لل step الثانية اللي هي addition، نجمعهم مع بعض، 2 plus 0، 2، 2 plus 7، 9، 3 plus 2، 5. The last answer is 592. هلا example number 2، نعمل vertical form. بنلاحظ هون انه احنا عندنا 3 digit ب 3 digit. نفس الطريقة احنا بنبلش بال ones، يعني انا بضرب اول شيء بال 1، 1 times 5، 5. 1 times 9 9، 1 times 2 2، اي عدد times 1 بيطلع العدد نفسه. هلا خلصنا من ال1 نشطبها، بنحط 0 تحت اول خانه. هلا بنبلش multiplication بالخانه اللي جنب ال1 اللي هي 0. 0 times 5 0، 0 times 9 0، 0 times 2 0. ننتبه بالترتيب، يكون عندنا كل خانه تحتها في عندنا digit. هلا خلصنا من ال zero كمان نشطبها. بنلاحظ هلا عندنا خانتين مشطوبين، في عندنا خانتين احنا عملنا لهم elimination، بنحط محلهم 0 2 تحت 0 0. هلا ببلش multiplication بال 4، 4 times 5 على جنب 20. بنحط ال ones تحت 0، 2 بنحطها فوق ال 9، carry on 2. طيب 4 times 9 36، بس انا عندي 2 فوق، نجمع 36 مع 2، 36 plus 2 38، فانا بحط هون 8 ال 3 فوق. هلا 4 times 2 8 plus 3 عندنا 8 9 10 11 11 اخر شيء. هلا خلصنا من ال multiplication، نيجي على step 2 اللي هي addition. 5 plus 0 plus 0 5، 9 plus 0 plus 0 9، 2 plus 0 plus 0 2، 8 plus 0 8. عندنا 1 و1 ما في فوق شيء، كأنه في عندنا 0 فوق، أنا بنزلهم مثل ما هن. The last answer is 118,295. 295. The last example is 5,634 times 650. عندنا 0 5 6. نبلش ترتيب من هاي نحن عند ال ones عشان ما نضيع. إذا احنا بلشنا من هيك الناحية 6 5 0 بيختلف عندنا العدد، لازم نزيد هون 0 بصير عدد ثاني، فأنا لازم أبلش ترتيب من عند ال ones، يعني من هون 0 5 6. هلا start by 0، 0 times 4 0، 0 times 3 0، 0 times 6 0، 0 times 5 0. أي عدد نضربه ب zero بيطلع 0. هلا خلصنا احنا من ال zero، نشطبها ونحط 0 تحت أول خانة. هلا بنبلش multiplication بال 5. 5 times 4 20، بنحط ال zero تحت، 2 بنحطها carry on فوق. 5 times 3 15، 15 plus 2 عندنا 17، 7 واحد هون carry on. 5 times 6، 5 times 6 30، عندنا 30 plus 1 31، عندنا 1 و 3 carry on. 6 times 5 30 plus 3 33. هلا خلصنا من ال five، عندنا فوق كمان ال carry on كلهم بنشيلهم لانه هدول خاصين بال five، اي شيء بيروح مع ال five بتروح معه، فاحنا بنمحيه. هلا بنبلش multiplication باخر digit اللي هي 6. 6 times 4، 6 times 4 24. قبل نسينا الخطوة اللي هي انه احنا عندنا خانتين مشطوبين، فانا لازم احط 0 0. طيب هلا نبلش multiplication. 6 times 4 24، قلنا بنحط ال ones تحت، 2 بنحطها carry on. هلا 6 times 3 18، 18 plus 2 20، عندنا 0. 0 و2 carry on. 6 times 6 36، 36 plus 2 عندنا 38، عندنا 8 تحت 3 carry on. 6 times 5 30 plus 3 33، عندنا 3 3. هلا ال addition عندنا 0 plus 0 plus 0 0، 0 plus 0 plus 0 كمان 0، عندنا 7 plus 4 11، واحد بنحطها هون لانه احنا خلصنا multiplication ما بنحط الواحد فوق. طيب 1 plus 1 2، عندنا 8 plus 3 8 9 10 11. هلا 3 plus 3 6 plus 1 7، 3 اخر واحدة بتنزل لانه ما في فوقها شيء. هلا بطلع ال last answer 3,712,100.